خليها ترتاح تتخمر ان شاء الله. دابا غادي نخليوها تخمر، غيبقى ضربيها بحال كديري كديري مالين السفنج. هاي ضربيها مزيان هكذا صافي، وخليوها ان شاء الله تخمر. بسم الله. دابا هو العجين ديالنا ها هو خمر، كنخرجوا داك الهواء منه، وكنخرجوا الهواء منه. دابا غنديروا كريصات، ندهنوا يدينا بالزيت، نديرو كريصات صغيورين. هذا ما عجنا ما والو، خدمنا غير بالمعلقه. دابا غنديروا كريصات نحطوهم في الصينية، وغادي ندهنوهم ان شاء الله بالبيض. غادي نقرصوهم ما والو، غادي غير نقطعوهم هكذا ونخليوهم، وندهنوهم بالبيض وفوقهم شوية الجنجلان، ونخليهم عاوتاني يخمروا، نديرهم في الفران.